السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم أولاد طلاب وطالبات الثانوية البريطانية IGCSE منهج كمبيوتر ساينس. اليوم إن شاء الله سيجن 35. ما زلنا في يونت 7. يونت 7 بتتكلم عن البروجرامينج. احنا بدأنا في أهم موضوع في الكمبيوتر ساينس وهو البروجرامينج. اتعرفنا يعني ايه بروجرامينج لانجوج، اتعرفنا يعني ايه هاي ليفل لانجوج ولو ليفل لانجوج والاسمبلي لانجوج، وعرفنا الفرق ما بين الاسمبلر والترانسليتور والكومبايلر. اليوم ان شاء الله هنكمل الموضوع. دلوقتي لو احنا بنبرمج او بنعمل بروجرامينج اي لغه، في عندي نوعين من الايرور، يا اما السينتكس ايرور او لوجيك ايرور. السينتكس ايرور هو هنا بدا يتكلم على وات هابن when things go wrong. لو في اي خطا حصل في الكود بتاعك. عندي فيه نوعين من الايرور. البروجرام بصفه عامه البرنامج بيتكتب من خلال البروجرامر. طيب they may contain error، ممكن يحصل اي error ده في نوعين. ايه هما؟ النوع الاولاني اللي هو الساينتكس ايرور. الساينتكس جاي من الصيغه او طريقه كتابه الكود نفسه. يعني انت كاتب الكود، يعني معنى كده ان انت لازم تتبع كونديشن معينه وانت بتكتب الكود. يعني اف ستيتمنت تتكتب بطريقه معينه، الفاريبل ديفينيشن مثلا لازم يتكتب بشكل معين او بساينتكس صيغه معينه. ما ينفعش ان انت تالف من from your mind مثلا اي صيغه كده، لا. كل بروجرامينج كود بيبقى ليه او بروجرامينج لانجويج بيبقى ليها ساينتكس، لازم ان انت تتبع الساينتكس دي وانت بتكتب الكود في الاديتور بتاعك. اذا if you write the syntax not correct it will appear a syntax error. دي اول مسج ممكن تحصل لو انت كتبت الصيغه بشكل ايه خطا، سواء كانت ستيتمنت او الكود بصفه عامه. doesn't obey the rule، لو انت doesn't obey، شوف الكلمه doesn't obey the rule بيحصل syntax error. طيب البروجرام في الحاله دي ما يقدرش ان هو يترانسليت if it contains syntax error، يعني انت لازم تكتب الكود بشكل صحيح والا البرنامج بتاعك مش هي continue in a good manner او بطريقه صحيحه. ده الساينتكس ايرور، ده الايرور الاولاني اللي ممكن يظهر وانت بتبرمج. طب في ايرور تاني، الايرور التاني the second type of error اللي هو اللوجيك ايرور. اللوجيك ايرور ده اللي بيعمله او الايرور اللي بيظهر لليوزر بس بيصممه البروجرامر. يعني ايه؟ يعني انت مثلا عامل برنامج او انت كبروجرامر عامل برنامج بس طالب من المستخدم انه يتايب ذا نمبر مثلا، ذا نمبر 1، فاليوزر كتب كاركتر مثلا فور اكزامبل او كتب سيمبل معينه، يعني مش نمبر. في الحاله دي البروجرامر بيكتب في الكود ايرور يظهر appear to the user. الايرور ده ما بيبقاش syntax، لا ده بيبقى اسمه logic error. فاللوجيك ايرور هو the program doesn't do what the programmer wanted to do. logic error found او appear وبيبقى run. الفقرات الجايه الاوتلاين الجايه هنبدا نشرح الساينتكس ايرور واللوجيك ايرور بشكل افضل شويه، بس تعالوا نشوف مع بعض الفيديو اللي جاي بيوضح لنا الديفرنس بين السينتكس ايرور و logic error. Video, we're going to be having a look at how to identify syntax and logic errors. So perhaps one of the best ways of demonstrating this is هو هنا فتح الاديتور اهوت الخاص بالبايثون is to actually write a program. زي ما حضرتك شايف كده. عندنا ده الاديتور الخاص بكتابه الكود. And talk about the syntax and logic errors within it. هنبدا نشوف دلوقتي الفرق ما بين الساينتكس واللوجيك ايرور. We're going to write a very simple program going to present the user with 3 choices for a typical menu. And we're going to be examining the logic and syntax errors that we're creating inadvertently in this program. هنا بدأ يكتب كود خاص بمسج معينة هتظهر على المونيتور، فهنشوف الفرق ما بين الساينتكس ايرور واللوجيك ايرور. لو بصيت للكود هنا انت مش عارف، كتبت كود عادي بساينتكس معينة، بس هنشوف الايرور اللي هيظهر شكله عامل ازاي. طبعا ده البايثون تشيل او البايثون اديتور اللي بتقدر تكتب من خلاله الكود الخاص بالبايثون. Option 1 is to play a new game.
option 2 is to save the game, and option 3 is to play the game. زي ما انت شايف هنا في option 1 بيعطي مسج new game، و option 2 بيعطي save الجيم، واوبشن 3 play الجيم. لو خدت بالك هنا هتلاقي كلمة print مش مكتوبة صحيح، مش مكتوبة ايه in true way. فايه اللي هيحصل؟ Now, we What also want a happened? little bit of validation in our program. We don't want it ما انتش طبعا obey الفاليديشن او مش obey الساينتكس المظبوطة. to accept invalid inputs. So we're going to say, while choice is greater than the string 1 and choice is less than the string 3, and we're using strings because it makes the validation a little bit more robust, we can then say the choice equals input enter choice and prompt the user for a choice. We'll give our program a run and we can see we've got لما جينا عملنا رن للبروجرام فهتلاقي ظهرت رسالة باللون الايه ريد كلر كده بيقول لك master isn't called last. في هنا بايثون line 3 in موديول كذا prnt، وقف لك على اللاين اهوت وعامل لك هايلايت عليه name error name print is not defined يعني مش معروف او ما يعرفوش. طيب an error in the line that says prnt, so that's line 3, play game. And we can see this is an example of a syntax error. The program wouldn't run because the command prnt was not recognized. We of course have misspelt it, it should be print. So we've just corrected line 3. So you will see here the difference between the syntax error when you write print in not correct syntax. You will the computer or the program will appear this message prnt. For example يعني هتلاقي الرسالة دلوقتي will appear there is not defined. الرسالة دي أو المسج دي this message appear لما يبقى فيه الساينتكس not correct او you write the code in not good manner. هو هنا correct the word وكتب ايه print. There is a letter misunderstand or missed, so he write I. After that he run the program and we will see what happened now. There to use the correct command print. So we just simply give that a save and a run again. So you see he make a save for this program first, then rerun again the program. يعني عمل save للبرنامج وبعدين run البرنامج again فعشان to sure that the message not appear again. And see what happens. Okay, so this time it's saying that the name choice is not defined. So we're using العبارة هنا يا أولاد ما ظهرتش كلمة الرسالة اللي ما ظهرتش لما عمل ران تاني للبرنامج، فبالتالي there is no error. هنا ظهرت ايه name error name choice is not defined. choice ايه choice دي؟ لأنه مش شايف كلمة choice دي عبارة عن ايه، ده variable ولا ايه بالظبط، فمش متعرف not defined. المفروض وانت بتكتب كود تكون فاهم ان كلمة choice دي مش اصلا في البايثون مثلا مش معروفه، فبالتالي دي عباره عن variable فلازم تتعرف قبليها. variable يعني ايه؟ يعني متغير او مخزن او repository كده بسيف فيه داتا عشان استخدمها فيما بعد. فكلمه choice في الحاله دي الكمبيوتر او البرنامج ما عرفهاش فاعطاني ايرور تاني. الايرور دي في الحاله دي يبقى نوع ايه؟ نوع syntax error. before we've assigned it a value and Python doesn't like that. So we're going to add a line here. هو عمل ايه بقى هنا؟ خد كلمه choice دي وعرفها على انها variable equal 0 يعني اداها قيمه 0. في الحاله دي البرنامج لما هيمشي كاني بقول له لو سمحت انا عندي في variable its name choice and assign to it value of 0. في الحاله دي هيعرفها عادي وهيعدي البرنامج. طبعا لازم نعمل saving first then run again. Choice is equal to 0. Giving the variable a value for the very first time before assigning that variable is good practice, and we should be doing that. It generated a syntax error in this case because it didn't recognize the variable choice. خلاص هو اتعرف على الساينتكس مظبوط فبالتالي مش هتظهر الايرور، هيبدا يخش على اللاين اللي بعديه. So let's save our program and run it again and see what happens.
Okay, so دلوقتي خلاص البرنامج بقى سليم، فبدات تظهر المسج اللي هي print one new game. هو طبعا لو خدت بالك مش هيقدر ان هو يرن البروجرام كله طالما في اي ايرور، سواء في التالي او السابق او في اي مكان، هيعطيني ايرور على طول باللون الايه الاحمر اللي هي الساينتكس ايرور، لان كتبت الكود بشكل خطا. طب هنا في مسج بتظهر print بلا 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 برنت نمبر 2 برنت نمبر 3. في الحاله دي مش ساينتكس بقى، دي لوجيك ايرور. لوجيك او رساله. لوجيك ايرور هنا مش لوجيك، ده مسج. لكن لوجيك ايرور هنا لو الفاليو بتوين كذا اند كذا يبقى تعطي له رساله او انبوت انتر تشويس. في الحاله دي in this way المسج دي تعتبر لوجيك ايرور بقى، لان المبرمج كاتبها inside the code. we've got it running. So any errors from this point must be logic errors. Because the program is running, it must be syntactically correct. So we're going to try and play a new game. So that's option 1. Oh, well, okay, we can't. It never actually offered us the choice. It simply printed out the menu commands. So that must mean we have a logic error in our statement. لوجيك ايرور هنا بقى الايرور اللي ظاهره هيت يعني رايت 1 او 2 او 3. هو هنا اللي تشويس كام؟ 0. طيب هل هي between او greater than 1 او lower than 3 and lower than 3 يعني في نفس الوقت تكون اكبر من 1؟ يعني هي قيمتها كام؟ 2. هل هي قيمتها 2 في الحاله دي؟ لا، تشويس قيمتها 0. في الحاله دي المسج مش هتظهر، مش هيعطي له الرساله دي. احنا عايزين اللوجيك ايرور ده يظهر اللي هو انتر تشويس لو بتوين الفاليوز دي. ففي الحاله دي هنعمل ايه؟ يا اما هنغير اند دي نخليها اور، او ان احنا نغير الفاليو دي نخليها 2. هو هنا في الكود بتاعي هيغير الفاليو بتاعت اند هيخليها اور عشان يظهر اللوجيك ايرور. So here we're saying while choice is greater than 1 and choice is less than 3, offer me the choice. Okay, so it could possibly be that we've got our inequality operators the wrong way round here. That's the greater than or less than, and that's quite a common mistake. So you can see I've changed those around now. So we'll give it another save and a run and see what happens. Well, we end up with a very similar logic error happening here. We're still not getting presented with the ability to enter a choice. هو غير هنا lower than and greater than، عمرها ما هتحصل ان يبقى lower than و greater than ال 3، فمش هيظهر برضو اللوجيك ايرور ده. And it's because I'm using an and here in the while statement. لانه مستخدم and في نفس اللحظه. and دي معناها لوجيك جيت زي ما خدناها قبل كده، لازم التو تشويس او التو جيت يتحققوا في نفس الوقت. فعمر ما هيتحقق هنا ان الفاريبل قيمته الفاليو بتاعته 0، فالتو اوبشن هنا مش هتحول. and دي معناها ان الفاليو الاولانيه تتحقق and الفاليو الثانيه لازم تتحقق. Instead of an or. طب نحلها ازاي؟ هنعمل اور. مش بس كده، هي اور هنا خلاص. هو هنا الفاليديشن او الكونديشن اتحقق. ليه؟ لان التشويس بزيرو. فانا بقول له ان يتحقق the first condition or the second condition. the first condition اتحقق التشويس فعلا اقل من زيرو، ففي الحاله دي هتدي true فهيديني اللوجيك ايرور. So we're just going to change that over to an or and let's save it and give it a run one more time. So now I'm being prompted to enter my choice. And I'm going to try an invalid input first. In this case, I'm going to press enter without entering anything at all and see what happens. يعني هي الفكره دلوقتي اللوجيك ايرور وانت بتست الداتا، وانت بتست الداتا جوه ايرور ما هوش ايرور بروجرامينج، لا ده what the program does and using test data with expected result. الريزلت اللي انت عايزها بس included ايه جوه الكود، ان يظهر ايرور معين. المبرمج بيقول لو سمحت انا هظهر ايرور، ما هوش ايرور برمجه ان البرنامج فيه خطا، ولكن ان ده ايرور مسج معينه عايز اعطيها لليوزر. ده لوجيك، فاهمني؟ حتى من اسمها لوجيك، ما هيش ساينتكس ايرور مثلا والبرنامج بيقفل، لا ده البرنامج بايظ او كذا او كذا، لا ده ايرور عاديه خالص. لو سمحت ادخل قيمه صحيحه بليز، او kindly enter the true number and kindly enter your first name, kindly enter between blah blah and كذا كذا. يعني انت بتدي له مسج بناء على ايه؟ بناء على تيستنج داتا معينه في البرنامج بشكل منطقي. It doesn't accept no input. It simply asks me to enter choice again. So now I'm going to try a data type check and enter a character here instead of a number.
يعني هو هنا عايز يقول لك طب لو انا دخلت كاركتر، الكاركتر هيعتبرها ايه بقى؟ برضه هيعتبرها نوت لوجيك. لوجيك داتا برضه يعني. It's fine with that. It's prompting It's me fine with that. again to enter another choice. I'm going to try a few more invalid entries, such as a symbol, a negative number, and also a positive number. بدأ بقى يحط الاحتمالات بتاعتي -1 2 3 اي فاليو، ونشوف ايه اللي هيحصل. And again, it's absolutely fine. Fine. Being stuck in the while loop. And Enter it's still choice prompting me 8. to enter a choice because I haven't entered one that's valid yet. So finally, let's try a valid option. So that's either 1, 2, or 3. هو هنا بيقول لك لو انا حطيت 1 او 2 او 3 يعني not valid، هل هيعطيني رسالة؟ And excellent, it's accepted it. So there we are. We've solved the problem in our program, the syntax errors and the logic errors. Now be careful here, just because our program has passed all the tests doesn't mean it's robust as it could be. We can see here if I enter 2.5, it's accepted it as if it's valid input. Of course, ideally, we'd like the program only to accept 1, 2, or 3. But if we check our while loop, it says, well, choice is less than 1 or greater than 3. يعني هنا الكونديشن بتاعي list of 1 and greater than 3 ده او ده، فالفاليو اللي هو دخلها 2.5 هل هي lower than 1؟ لا، ده 2.5 between، وهي مش not greater than، بالتالي الانتر تشويس بتاعك لما دخلها خلاص انتهى البروجرام فما عطاش اللوجيك ايرور. Then we carry on prompting to enter a choice. Well, that means any value entered between 1 and 3 is currently accepted. So there's still a way to go to make this program completely robust. هنا الديفرنس بين الساينتكس ايرور واللوجيك ايرور، وغالبا بيجي في الامتحان اسئله من النوع ده. Just to quickly recap for you, we've put on the screen the main information you need to know about syntax and logic errors and some example of where both those types of errors. يعني ممكن يجي لك في الامتحان انك select 2 or 3 difference between الساينتكس او اللوجيك. انت يكفي لو عرفت واحده او اثنين فقط ممكن انك تحل نوعيه الاسئله دي. هنا بيقول لك الرولز ذات لانجوج، لان انا بشتغل على ساينتكس يبقى ايرور من البرمجه اصلا، المبرمج غلط وهو بيكتب الساينتكس. اما هنا انت بتتكلم على المبرمج ما غلطش ولا شيء، ولكن هو عايز يعطي او give a message to او output message to the user او logic error while البروجرام run. طيب يبقى اذا دلوقتي نلخص الموضوع هو ان البروجرام is being compiled وانت بتشغل البرنامج، لو في syntax error او صيغه مكتوبه بشكل خطا اللي بيحصل ان translation البروجرام is produced. هيحصل ايه؟ هيديني error هو البروجرام is produced، مش هيطلع البرنامج بشكل ايه؟ not correct way. البروجرامر في الحاله دي لازم يعمل ايه؟ لازم يcorrect this error، لازم يcorrect this error ويبدا يعمل ريكومبايل اجين عشان يطلع الاكزيكيوتبل فايل. زي ما عرفنا قبل كده ان اللي بيطلع لي في الاخر في الكومبايلر بيطلع لي اكزيكيوتبل او بروديوسد اكزيكيوتبل ايه؟ فايل، اكزيكيوتبل فايل. طيب فاللي بيحصل اصلا الايرور ده بيطلع امتى؟ بيطلع بسبب مين؟ بسبب ان الانتربريتر بيرفورم اكشن سبيسيفايز باي each statement until syntax error found. يعني الانتربريتر احنا عرفنا في السيشن اللي فاتت ان الانتربريتر ده ما هو الا برنامج كده او كودر بيبدا يمشي لاين باي لاين، ولو لقى اي ايرور if it found the line not compiled correctly it will give a message, its message name syntax error. So البروجرامر في الحاله دي لازم ينتبه وياليرتد ان هو لازم يصلح البرنامج بتاعه ويكوركت هيز بروجرام ويكوركت الساينتكس اللي كاتبها، لان دي ساينتكس صيغه خطا بمعنى اصح. ما ينفعش ان انت عارف عامل زي ما انت يو رايت باراجراف ما ينفعش تكتب ايه؟ تستبدل هي بدل شي، او تستبدل الفيرب مثلا لو بنتكلم عن البريزنت سامبل نكتبه في الباست وهكذا. نفس الشيء البرمجه، البروجرامينج لانجويج بتتكتب بصيغه معينه ما ينفعش ان انت تغير فيها. لو غيرت او كتبت مثلا زي ما شفنا من شويه كلمه print مكتوبه not correct word حسب لغه البرمجه نفسها، يعني مثلا ممكن هنا اسمها print في لغات ثانيه ممكن اسمها echo وهكذا يعني. فتتكتب بساينتكس مظبوط عشان ما يطلعلكش الايرور، لان الايرور في الحاله دي هيبقى اسمه ساينتكس ايرور.
تمام. طيب بالنسبه لللوجيك ايرور زي ما قلنا من شويه، البرنامج هو ماشي مظبوط تمام، ولكن البروجرامر وات شود تو دو از لوجيك ايرور. شوف يعني هو البرنامج ما فيهوش ايرور، يعني كاتب الساينتكس مظبوطه. they can found by tracing the program does and using the test data. اهي شوف كلمه test data، وانت بتست داتا معينه فانت عايز expected result، يعني رساله تظهر لليوزر بشكل معين. طبعا هنا بيقول لك في شابتر 9، في شابتر 9 كنا اتكلمنا عن البروبلم سولفنج، هنتكلم عن البروبلم سولفنج والديزاين، وهنتكلم عن الفلو تشارت، ونتكلم امتى المسج تطلع. فالرساله دي بتطلع يعني بشكل منطقي، يعني ايه يعني اصلا هو البرنامج ماشي مظبوط، بس انا عايز الارم او ويتنج او يطلع لك ساوند الارم، فدي تعتبر كلها مسج بتطلع لليوزر، او لوجيك ايرور ممكن يطلع لليوزر. البرنامج مش ما فيهوش مشكله ولا حاجه، ولكن اطلع لليوزر مسج تدل على ان ايه في اليرت معينه او انتبه بشكل معين. فمهم جدا ان احنا نعرف الفرق بين الساينتكس ايرور واللوجيك ايرور. فهنا عباره عن ايه؟ testing data with expecting result. طيب الجزء الجاي بقى بنتكلم على الانتراكتيف ديفلوبمنت انفايرمنت. احنا بنبرمج فين؟ where you will program او write the code. Must high level programming language after the use of IDE. شوف العباره دي IDE يعني integrated او interactive development environment، البيئه او المكان او الفريم وورك اللي انت بتبدا تكتب فيه الكود. لما بتيجي تكتب الكود بتكتب بصيغه معينه، where في الاديتور ده. فبيقول لك الاي دي اي دي معناها هي contain an editor with interpreter، بتبقى فيها الانتربريتر عشان تفهم الساينتكس ايرور اللي موجوده، تديك علامات مثلا هايلايتد على الكود المظبوط او هايلايتد على الايرور المظبوط. ده زي ما بنكتب الوورد كده مثلا بتلاقي فيه ايرور يظهر كده تحت الساينتكس لو انت كاتب مثلا كلمه مش مظبوطه في الوورد، برنامج الوورد مثلا. فنفس الشيء الاديتور ده او الاي دي اي ما هو الا اديتور بيبقى انكلودد في الانتربريتر، وعرفنا الانتربريتر بيبدا يتاكد او يتشيك او يفاليديت الساينتكس اللي انت كاتبها كوريكت ولا نوت كوريكت، هل هي متوافقه مع اللغه اللي انت بتستخدمها ولا لا. which can improve the speed of program development، يعني بتساعد المبرمج طبعا انه ايه يحسن من طريقته في البرمجه زي ما انت شايف كده. طيب هنا activity يعني بيقول لك have a look at the development environment you are using. شوف كده انت هتستخدم لغه برمجه ايه او الاديتور اللي انت هتستخدمه، وشوف الفاسيلتيز are offered to help الايه البروجرام ديفلوبمنت. بمعنى ايه؟ بمعنى احنا بنبرمج بلغات برمجه مختلفه. طب هنكتب الاكواد دي وير في اي دي اي معين او برنامج معين، شوف الفاسيلتيز او شوف الامكانيات اللي بتقدمها لك الاي دي اي دي وابدا اتكلم عنها. يعني ايه؟ يعني برضو مثلا هتلاقي انه بيعطيك مثلا الساينتكس المظبوطه ببلو كلر مثلا، والساينتك الخطا بيعطيها لك بايه؟ بهايلايت ريد كلر. هتلاقي فعلا كده. تلاقي مثلا انه يعطيك ايرور مباشره لو انت كاتب الكود نوت كوريكت، يديك اللي هي السنتكس ايرور يعطيها لك دايركتلي. الانتربريتر بيشتغل معاك على طول في الاديتور لانه كومباتبل معاه على طول، ويبدا يشتغل ويعطيك الايرور دايركت when you write the code. كل دي الاي دي اي بيوفرها لك وانت بتكتب الكود. طيب احنا كده خلصنا الشابتر دوت، وفي مجموعه كويستشن كده تعال نبص عليها على طول. use of the word blue to complete the following sentence. الاسمبلر والكومبايلر والانتربريتر. تعال نشوف السؤال. بيقول لك to translate a program written in high level. على طول لما يجي لك كلمه high level يبقى انت تفتكر على طول مين؟ الكومبايلر والانتربريتر. حتى you can use نقط and نقط. You can use a interpreter and compiler and interpreter to translate a program written in low level language. دايما لما يقول لك low level language يبقى بنستخدم مين؟ الاسمبلر. استخدم الاسمبلر. طيب الكويشن الثانيه مديك تو تيبل مكتوب بكود معين وتيبل مكتوب باكواد ثانيه. بتفكرنا بايه الاكواد دي؟ احنا اتكلمنا في السيشن اللي فاتت ان الاكواد دي باينه قوي ان هي تعتبر اسمبلي لانجوج. مش مطلوب منك ان انت تفهم معناها، بس تفهم ان الاس تي اي الان بي الاس تي دي كلها اكواد خاصه بالاسمبلي لانجوج. طيب الكود ده لو بصيت كده بيجن لا ده دي هيومن بينج لانجوج قريبه منها قوي، يبقى دي هاي ليفل لانجوج. يبقى دي لو ليفل لانجوج، اما دي تعتبر هاي ليفل لانجوج. وده اللي بيساله لك، بيقول لك which program is easier to understand.
طبيعي على طول هتجاوب يبقى البروجرام نمبر A لان هو قريب من الهاي ليفل لانجوج. طيب why it is easier to understand؟ ليه؟ لان هو قريب من الهيومن language. language used closer to الهيومن ايه language. طيب which program written with high level language؟ انه اللي كتب بالهاي ليفل language A ولا B؟ الاي، باين لانه قريب من الهيومن بينج لانجوج. طيب give 3 advantages of writing البروجرام in high level language. لما بنكتب الكود بالهاي ليفل لانجوج ايه المميزات؟ ايه الادفانتجز ان احنا بنكتب بالهاي ليفل لانجوج؟ ها، ان انت ريدنس او تقدر ان انت تقراه واندرستاند اللانجوج لان هي كلوزر تو الهيومن لانجوج. وايه كمان؟ writing in shorter time، شوف اسهل. وايه كمان؟ ديباجنج، الديباجنج بتاعتها بتبقى، او ايه الديباجنج دي؟ عرفنا المره اللي فاتت ان هي to check او to validate the correct code is easier او easier، او الستيج بتاعتك بتبقى ايه؟ الديباجنج بتبقى easier to debug عن الكود اللي مكتوب في اللو ليفل لانجوج. تمام. طيب جاب 3 advantages of writing البروجرام in low level language. طب ايه الميزه لما نكتب باللو ليفل لانجوج؟ لو بنكتب يعني ان انت قريب من الماشين، صح ولا لا؟ الادفانتجز اوف رايتنج اللو ليفل لانجوج ان انت بتكون ميك شور اوف سبيشال هاردوير، قريب من الهاردوير قوي، قريب من الماشين ديبندنت انستراكشن، ورايتنج كود دازنت تيك اب ماتش سبيس، ما بياخدش سبيس عاليه من الميموري. مهمه قوي دي، لان الاي دي اي انت بتضطر تشتغل على اي دي اي معين، بيبقى الاي دي اي ده بياخد سبيس على الميموري. طيب explain what compiler does and الانتربريتر does. ايه الفرق؟ طبعا هنا عايز يفرق بين الكومبايلر والانتربريتر. كنا عرفنا ان الكومبايلر بيشتغل على البروجرام ككل وبيشتغل على الاوبجكت ككل، اما الاكسكيوت اللانجوج في ستيتمنت باي ستيتمنت يبقى انت بتتكلم على ايه؟ انتربريتر. يبقى الكومبايلر بيشتغل على البروجرام مع الماشين، اما الانتربريتر بيشتغل على الستيتمنت اوف كود، ستيتمنت اوف كود او سطر من الكود. افتكر دي دايما ان الانتربريتر انكلودد من الكومبايلر او نفس الشغل عليه، بس والاثنين بيشتغلوا على هاي ليفل لانجوج. تمام. طيب choose which of the translator you would use to develop a program written in high level language programming language. Give 3 reasons to support your choice. support your choice. انت تفتكر هتختار ايه؟ الانتربريتر ولا الكومبايلر؟ اعتقد هنختار الكومبايلر. الكومبايلر ليه؟ واي؟ ايه الريزون؟ لانه executable of machine code is produced، دي من مميزاته. وبيcompile the program are used without الكومبايلر. انت تقدر ان انت تترجم تطلع الكود نفسه او كاوبجكت، ما بتحتاجلوش كومبايلر بعد كده، خلاص طلع اكزيكيوتابل فايل. ايه كمان؟ الكومبايلد بروجرام يوجوالي ديستريبيوتد فور جنرال يوز. ممكن ان انت توزع الكومبايلد بروجرام ده لاي استخدامات في اي مكان على يو اس بي فلاش مثلا. طيب تعالوا نشوف كده السؤال اللي بعد كده، بيقول لك look at those two pieces of code. طيب تمام، اول ما شفناه كده من اول وهله ده عباره عن ايه؟ ها على طول ده عباره عن لو ليفل لانجوج، عباره عن اسمبلي لانجوج عشان في المصطلحات الخاصه بالاسمبلي. اما ده باين قوي ان هو فور ولوب وعبارات كلها قريبه من الهيومن بينج، يبقى هاي ليفل لانجوج. اديني بقى السؤال هنا بيقول لك which of these piece of code is written in high level language A or B؟ ممتاز، هي نمبر B. طيب give one benefit of writing الكود in high level language. خلاص الموضوع بقى واضح ان انت readness قريبه قوي، read واندرستاند اللانجوج وكلوزر تو ايه؟ كلوزر تو هيومن لانجوج، كلوزر تو هيومن لانجوج. طيب ايه البنفيت ان انت تكتب في اللو ليفل؟ نفس السؤال بيتعاد، ان انت قريب من الماشين to make use of a special machine dependent instruction وما بتاخدش ايه؟ سايز في الميموري. طيب الهاي ليفل لانجوج can be compiled or interpreted. give two difference between الكومبايلر والانتر. نفس السؤال بيكرره، السؤال ده جه سنة 2012 في امتحان بيبر 1 question number 13 في جون 2012. الفرق بين او الديفرنس بين كومبايلر وانتربريتر ده عليه درجتين. الكويشن ده كله جه في الامتحان اللي هو A و B و C. هنقول تاني ان الكومبايلر ان اكزيكيوتابل فايل، دايما الكومبايلر بيطلع لك اكزيكيوتابل، لكن الانتربريتر بيشتغل على ستيتمنت اوف كود، ستيتمنت اوف كود. الكومبايلر بيكومبايل ذا بروجرام ويوزد ويزاوت كومبايلر، ما بتحتاجلوش كومبايلر بعد كده. اما الانتربريتر ده لازم ان انت تشغله كل شويه، ومحتاج الانتربريتر دوت مع الماشين كود دايما بتحتاجه كل شويه عشان ينتربريت الستيتمنت. طيب احنا هنكتفي النهارده
بهذا القدر، وهنتوقف وان شاء الله نكمل يونت 8 السيشن الجاي على خير، واشوفكم المره الجايه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.